الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل لكل أمة منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم به من بهيمة الأنعام وأخلصنا لنا دين التوحيد ورضينا بالإسلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بإقامة الأحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله فيا لهم من كرام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فأيها الناس إن يومكم هذا يوم عيد شرع لكم الله فيه أعمالا أفضلها الأضحية بالإخلاص وصدق النية. وبين نبيه وصفيه صلى الله عليه وسلم وجوبها وفضائلها ودفن علماء أمته من سننه مسائلها. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأولادها وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض فصيبوا بها نفسا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام. قالوا: فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة حسنة. قالوا: فالصوف يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة من الصوف حسنة. الله أكبر الله أكبر ولله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله علي الذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جميل الثراء جزيل العطاء سميع الدعاء عميم الإحسان. نحمده وتعالى على ما رزقنا من عشر ذي الحجة فأولانا من سرور العيد ما حق الفوادي والعمران. ونصلي ونسلم على سيدنا مولانا محمد الذي هدانا سبل السلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى
صحابته وخير رفيق خليفته الأمين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى من جرى على لسانه والعمله الحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى ناصر السنة بجامع القرآن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى جميع أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وجميع أصحابه رضي الله تعالى عنهم أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى والعمل بما يحبه ويرضاه. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. عباد الله رحمكم الله اتقوا الله إن الله تعالى يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. واذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. अब आप जा सकते हैं.